اختي ازرتني هي وعريساتها وولادها وبنتها وراجل بنتها. واللي جبت طاطا بديعه يقول الدق حتى يحمق. طاطا بديعه ماشي حيط قصير، طاطا بديعه هي التاج ديال الراس، اللي بغى واللي كوا برا. وإلا كنتي كتعايرها قعدت عندك في كورونا، الدار ديالي انا كنعطيها السوات قدام خوتي المغاربة، المخير تجلس فيه، وإلا عيا بها هذا تجلس على هذا. سمعتني؟ دابا هي بنفخها بعدا، هي من الصبر راكم كلكم بحالها، هي ما كتهضرش بواحد. والصبير شاطر انت كتشوفو كيجي راسو من عند الاخوة اللي كيبيعوا النعيمه البدوية. كنا الصباح كنسعاو واش اللي جالس في دارو وحال live مع خوتو المغاربة، واش هادي سعايه؟ حلو live في دارنا معززين مكرمين كتعايرنا بالسعايه، وحنا ناس عينا جات معانا تيعطيونا. دابا بك انت خرجتي سعيتي وما عطاو.